الكليك اللي قبل اخر واحد عم يحكي معنا. ما بدي ما بدي في شغلات بس.